سعر مجنون للميت 30، ثغرة ما يمديك تصلحها بالايفون، واكيد لو تكلمنا عن العداوة ما بين انستغرام وسناب شات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من اخبار اول باول للتقنية والعلوم. ابدأ اول شيء بالاعلان الرسمي لسعر غير متوقع بخصم حوالي 40% للميت 30 برو. نفس رئيس هواوي اعلن هذا التخفيض على الشبكة الالكترونية عن طريق حسابه، وقال انه حيكون في تخفيض كبير على اساس انه يدعم المبيعات حقت هذا الجوال، وواضح انه حيحقق مبيعات جدا كبيرة. ولكن للاسف الى الحين نتكلم على السوق الصيني فقط. السوق الصيني أهم سوق يعتبر لكل الشركات بما فيها الشركات الصينية نفسها. فلما هواوي تنزل تخفيض حوالي 40% على القيمة الأساسية حقة الميت 30 والميت 30 برو، احنا نتكلم على كمية أكبر من المبيعات يمكن يحققها، بغض النظر لو كانت في برامج اللي هي اشتراك أو مع شرايح وما شرايح. بغض النظر التخفيض بحد ذاته هيحقق مبيعات كبيرة ويخلي العالم كله قاعد يقول يا ريت الجوال جاء عندنا رسمي. طبعا للتوضيح الى الحين ما انحلت المشاكل رسميا ما بين جوجل وبين الحكومه الصينيه، او لحظه، ما بين جوجل هواوي او الصين والحكومه الامريكيه. فننتظر الامور يا رب العالمين تتيسر وترجع المنافسه العادله ما بين الشركات العظمى الكبيره في التقنيه. تعجبني الاسئله والاستفسارات معكم، خاصه التفاعل. فلو سالتكم الحين وش الهجمات الداخليه في المنشاه، هل تكون من موظف عادي ولا من فرد يحاول اختراق المنشاه، او من افعال غير امنه من كل الموظفين اللي موجودين في نفس المنشأة؟ شاركوا في التصويت وقدامكم الاختيارات. الصينيين داخلين على التقنية بشكل جدا كبير آخر كم سنتين، ورغم كل حاجة قاعدة تصير بهواوي، الشركات الصينية الباقية ما زالت مستمرة على إنتاج تقنيات جديدة. فيمكن يطرح جهاز من أونر قريبا اللي هو الفي 30 بدعم لشبكات الجيل الخامس. V30 جوال قوي المفروض من اونر دائما تحاول تجيب الاجهزه اخت الجوالات القويه اللي موجوده في هواوي بنفس المواصفات الداخليه وقريبه منها بشكل كبير، ولكن بالتاكيد تكون بسعر منافس وسعر جدا قوي. هذا الامر لو تاكد ايضا من اونر، اذا حنشوف توجه مختلف مع اونر في ناحيه الانتشار العالمي. للتوضيح، اونر شركه تعتبر سيستر كومباني اخت لنفس شركه هواوي، فبالتالي اكيد في تشابه جدا ضخم من ناحيه الاجهزه، وفي تشابه من ناحيه احكام وجود البرامج حقات جوجل ونشرها في السوق. فننتظر تنحل مرة ثانية. البيكسل 4 بغض النظر عن كل التسريبات حيجي بشيء ما عمره جاء في مجال التقنية، اللي هو مستشعر حركة مختلف في طريقته عن مستشعرات الحركة اللي سبق شفناها في LG وغيرها من الأجهزة. نتكلم على اعتماد على الرادارات، وأصلا نفس المستشعر اللي موجود تابع لبرنامج اسمه سولي، بروجكت سولي. وما تعرفوا في بروجكتات مشاريع كثيرة من نفس جوجل، فجوجل عندها بروجكت اسمه سولي تخصصه هذا الرادار. كونهم وضعوا هذا الحساس المستشعر التابع لمشروع سولي في نفس البيكسل 4 اللي المفروض انه ينتشر بشكل كبير، هذا يعني انه حيكون في بيانات اكثر تساند في اتمام مشروع سولي. وللتاكيد لو رحت على موقع مشروع سولي اللي هو المتخصص في الرادار اللي حينوضع في البيكسل، مشروع سولي قائم على استشعار نفس الحركه مو من خلال كاميرات، بل انه من رادارات صغيره تم وضعها في نفس المستشعرات الخاصه. هذه الرادارات تستشعر صغائر الحركات بيدك. وحتى في نفس الموقع الرسمي لسولي وضحوا انه يمديك تسوي حركات مختلفة. فمثلا لما تسوي كذا جنب الساعة الذكية، المستشعر هيحس انك قاعد تحرك الكراون، تحرك التاج حق الساعة، فتغير وقتها. ايضا تبغى ترفع الصوت تصير تسوي كذا وتخفض كذا. نقدر نقول الايماءات الصغيرة ذي، مو زي العادة لما نحتاج تحرك يدك في سيارات مرسيدس او تحرك يدك في جوالات LG انك تحاول ترفع الصوت وتخفض الصوت في بعض التلفزيونات الذكية والمستشعرات. لا، نتكلم على حركات صغيرة جدا وإيماءات صغيرة نوعا ما قريبة للطبيعية. فأنت تبغى ترفع الصوت، مثلا تقول كذا ارفع الصوت، حتتعود عليها. تبغى تحرك، تبغى تختار أزرار، تبغى تنقر بسرعة، تبغى تضغط أزرار، فتسوي الإيماءات هذه. ولسه حنكتشفها أكثر مع إطلاق المشروع. الخبر المحزن أنه الرادارات هذه يمكن ما تشتغل إلا في 38 دولة حسب تأكيد مشروع نفس سولي، كون أنه هذه الدول مسموح فيها أنهم يستخدموا هذا النوع من الرادارات في الأجهزة. لأنه لا ننسى الرادار يعتمد على موجات، والموجات هذه مو كل الدول في العالم تسمح بترددات محددة من الرادارات أنها يتم استخدامها. الشيء الجيد أنه الإمارات أحد الدول اللي موجودة فيها أو موجود فيها السماح لاستخدام هذه الرادارات. من الدول الأخرى اللي موجودة قائمة طويلة قدامكم قاعدة تمشي على الشاشة، هذه الدول كلها اللي مفروض أنها تدعم مشروع سولي.
فبالتاكيد ان شاء الله يكون لها تحديث ايضا، وان شاء الله يجينا كمان مشروع سولي. ليش؟ لانه تقنيه اتحمس لها رغم انه ما يكون لها فائده كبيره، ولكن التقنيه اتحمس لها بشكل دائم. انتقل لشركه سوني اللي قاعده تطور جوال جديد بمعالج الكوالكوم سناب دراجون 865. هذا المعالج اللي ياتي بامكانيات ال 5G مدمجه بداخله. فهنا نشوف انه شركه سوني اكيد قاعده تتوجه ايضا لل 5G، وبناء ال 5G حيكون التبني حقه زي ما دائما كنا نذكر ابتداء من عام 2020 بشكل جيد. اول كنا نقول عام 2019 هو التبني البسيط، تبني جيد 2020 21 المفروض كل شيء يكون 5G. فسوني ايضا قادمه بجوال بتقنيات ال 5G. المستشعرات الاساسيه اللي حتكون موجوده هي اللي تم تطويرها مؤخرا من نفس شركه سوني من ناحيه الكاميرات والقدرات العاليه بالتقنيات المختلفه اللي عندهم في هذا الجوال، ولكن كل ما جانا معلومات اكثر ببلغكم باذن الله. وتستمر القصه والاحاديث عن الجوالات المطويه، فنتكلم على الجوال المطوي حق شركه موتورولا المفروض يطلع في الربع الرابع من عام 2019. هذا الجوال اللي اخذ نمط الرازر، وتقريبا منشناه 6-7 مرات في الحلقه من قوه الحماس انه شركات اخرى تدخل مجال الجوالات التي تنطوي. الجوال اللي ينطوي الاساسي اللي نتكلم عليه واول واحد جاء في العالم كاعلان، نتكلم على اثنين اخوان، نتكلم على سامسونج ونتكلم على الميت. هذول الاثنين طرحوا من شركات عالميه، سبقتهم بعض الشركات الصينيه والشركات الاخرى، ولكن اللي وجدوا بالسوق بشكل رسمي المفروض يكونوا ولا شيء للحين. ما في اي جوال رسمي للحين غير الفولد اللي كان 40 حبه محدوده موجوده، بل انه في نسخه من النسخ اللي تم بيعها بان في زي الفقاعه تحت الشاشه، وهذا يعني انه حتى لو الجوال صنعوه في كوريا وكان مره قوي، لانه جوالات الفولد تصنع في كوريا في خط انتاجي موحد خاص فيهم، برضه هالجوالات معرضه للمشاكل لانها المبدا جديد في التقنيه نفسها. وننتظر برضه الميت يتاكد، وننتظر الاشياء الاخرى تصير. يعني الميت بما انه صار قبل مشاكل جوجل والمفروض يكون في عنده تراخيص كامله لموضوع شو اسمه، اللهم صل وسلم عليه محمد، تطبيقات يا جوجل والمتجر الرسمي مفروض. فننتظر ونشوف. ثغرة لا يمكن إصلاحها تم إعلانها مع الجيل بريك القادم لنفس الآيفونات، والجيل بريك هذا يخدم الجوالات من جوال الآيفون 4S إلى جوال الآيفون 10 والآيفون 8 و8 بلس. تخيلوا ليش؟ لأن الثغرة هذه موجودة في نفس المعالج، نفس البنية الهندسية للمعالج، ابتداء من معالج الA5 إلى معالج الA11. والثغرة لا يمكن إصلاحها، يقولوا unpatchable، لأنها موجودة في الريد أونلي ميموري، في الذاكرة اللي تقرأ فقط لا يمكن الكتابة عليها، في البوت روم موجودة. فنتكلم على هذه الثغرة المفروض أنها خطيرة وحساسة، حتمكن الناس من عمل جيل بريك. فإذا نزلت نسخة جيل بريك داعمة لهذه الثغرة، فنعرف أنه موجة الجيل بريك بترجع بشكل جدا كبير، وهذه الموجة حاربتها آبل لآخر كم سنة بشكل جدا كبير. شخصيا أنا لا أقر الجيل بريك ولا أقر التعديلات إلا إذا أنت كنت مطور تحتاج تطوير وأشياء عليا على الجوال. أما أنك تخرب الضمان على نفسك وتخرب أمور الاستثمار الكبير اللي أنت حطيته، أشوفه شيء غير صالح غير عادل، سواء نظام الأندرويد أو نظام الآي أو إس. أرجع لهذه الثغرة، إلى الحين أبل ما صرحت وما أكدت نعم في ثغرة زي كذا، ولكن آخر حاجة مرينا عليها هو تحديث 13.1.1، التحديث المهم اللي قلت لكم لازم تسووه بحلقة 77 ثانية، حلقات الأخبار السريعة دي اللي تطلع برضو على القناة. فلازم تسوي هذا التحديث، وواضح انه اخر سنتين او سنة ونص كمان تحديدا من يوم ما جاء الاي او اس 12، ووتيرة الثغرات ووتيرة الاصلاحات والباتشات قاعدة تستمر. ولكن ما ننكر انه ابل مجتهدة انها تجيب هذه الاصلاحات اول باول. الانظمة كلها صارت معرضة للاختراق، ومع زيادة امكانيات المشاركات وزيادة امكانيات السعة اللي قاعدة نشوفها على نفس الايفون قاعدة تزيد المشاكل. فالله يعيني والله يستر. وقبل ما اتكلم على ثغرة ثانية موجودة في نظام الويندوز عن طريق ميلوير، خليني اروح للعداوة اللي موجودة بين سناب شات وانستغرام. وانستغرام باي فيسبوك، لازم اصير اقول كذا، انستغرام من فيسبوك اللي هو تطبيق خاضع لهم، يقولوا انه من الحين حيبدأ فلترة المحتوى المخصص لسناب شات اللي يتم وضعه على انستغرام. قوية. فهذه أحد الخطوات اللي قاعدة تتخذها شبكة انستغرام من ناحية الستوريز ومحور القصة اللي موجود عندهم في التطبيق، من ناحية إنه الناس يشاركوا المحتوى اللي أصلاً سووه على سناب شات، يخزنوه عندهم في الكاميرا ويرجعوا يسووا له بوست على الانستغرام. فإذا تبغى تستخدم انستغرام استخدمه صح بالمحتوى حقه، لا تقعد تجيب لنا أي محتوى ثاني من أي مكان ثاني، بالذات لو تكلمنا عن الهاشتاجات والفلاتر. الاثنين هذول كان التركيز عليهم من ناحية نفس أوامر انستغرام، من ناحية الخطوة القادمة من ناحية التطبيق
التطبيقين. العداوة موجودة من زمان ما بين انستغرام وأيضا سناب شات. العداوة تنافسية بشكل أكبر من أي شيء ثاني، كون أنه انستغرام استحوذ على جزء كبير من مستخدمين نفس سناب شات من يوم ما أطلقوا الستوري عندهم في التطبيق. هل ستستمر هذه العداوة؟ نعم، ولكن الشيء اللي أقدر أقول لكم إياه أنه مسابقة الآيفونات 11 حتبدأ بإذن واحد أحد نهاية هذا الأسبوع. فعلى نهاية الأسبوع حتلاقوا عندي في سناب شات وفي انستغرام برضو الستوري قصة وسالفة كيف تقدر تفوز بآيفون 11 كل أسبوع لفترة محددة، والمشاركة حتكون عالمية، والمشاركة إن شاء الله متاحة لأي شخص من حول العالم. إذا ما يجيك الجوال بيجيك مبلغ الجوال بإذن الله. فمسابقة المفروض تكون كويسة، وعندكم موجود حساباتي في شبكتين في وصف هذا الفيديو. ليش قاعدين نسوي هذا الشيء؟ نهاية أكتوبر بتعرف، ولكن من الحين تبدأ نوعا ما الوناسة مع المسابقات. اروح الحين لسالفه الميل وير اللي هو الايميل الخبيث اللي حذروا منه شركتين مايكروسوفت وسيسكو. كل الشركتين تكلموا في نطاق الامن السيبراني عن ميل وير بدا ينتشر بشكل جدا كبير. هذا الميل وير يحول الكمبيوترات اللي بنظام الويندوز الى ما سموه زومبي بروكسيز، يعني تصير منافذ بروكسيز زي الزومبيز، فقط تنفذ ما تؤمر فيه وتسوي الهدف وتروح لهذا الهدف وتحاول تاكله وتشيله. هذا الامر جدا خطير، يستدعي التحديث واستخدام البرامج الاساسيه حقت الفيروسات وحقات الميلوير، وايضا انك تحدث البرامج هذه اول باول من ناحيه قوائم الميلوير ما ميلوير. ليش الشركتين حذروا من هذا الامر؟ لانه لاحظوا انتشار لهذا الميلوير بالاضافه الى تمكين ثغرة جديدة في نظام الويندوز. أيضا يا الثغرات مستانسين فيها بالحلقة دي. أيضا تمكين ثغرة جديدة من ناحية نظام الويندوز اللي تتيح للناس استخدام الكمبيوترات وجعلهم زومبي زي ما ذكرنا. طيب إيش يستفيد الشخص؟ للتوضيح، أحد الطرق الأساسية اللي بدأت تنتشر في العالم هي أخذ هجوم وإطلاق هجوم على بعض الدول. كيف يستخدم الهجوم هذا؟ مو سيرفرات موجودة مخصصة للهجوم، لا، نتكلم على سيرفرات مخصصة للهجوم بالإضافة إلى كمبيوترات من حول العالم تم تسخير هذه الكمبيوترات والأجهزة بطريقة شرعية أو غير شرعية من ناحية الميلوير في إتمام هذا الهجوم. وهذا على سبيل المثال أحد الأمثلة اللي نتكلم عليها. ولكن الميلوير يقدر يصير هجوم على منشأة صحية، على منشأة بنكية، على منشأة مالية. نتكلم على قطاعات جدا كثيرة تقدر تتأثر بهذا الميلوير. الزمن اللي احنا داخلين عليه أقدر أطلع حلقات سوداوية عطوا دارك زيادة، وأقدر أعطي حلقات فيها فلاتر ورد. ما أدري إيش أسوي هنا، أحط فلاتر ورد. اوكي، نتكلم على مستقبل دائما لازم نكون حريصين فيه، انه ما نفتح على الروابط ما نعرفها او الملفات اللي مو عارفينها من الناس، حتى لو كانت صور وفيديوهات من اشخاص مجهولين. وايضا الله يستر عليه الشخص اللي قاعد يرسل لنا بعض الايميلات على بعض افراد تك بيلز، وايضا بعض المسجات. يعني لحظه شوف المسج هذا حق الواتساب. اوكي، لو تشوف المسج هذا حق الواتساب هتعرف انه في واحد موجود في احد البلدان العربيه يقول انا شغال في الزراعه، ما الزراعه، ولقيت تحت نفس الارض حقتنا 100 ومدري كم جنيه ذهب من الاساطير الاولى، وابغى اصرفهم وابغى ابيعهم. راح تكبز عشان ابيعها. لقيت غيرنا عشان تبيعها؟ غيرك حاولوا ما قدرنا نبيع ولا شيء لهم. امزح. غيره حاول، وفي كثير قاعدين يحاول انه يجي الى سالفه الاختراق. او على فكره هنا نتكلم على سالفه الناصب. احذروا يا جماعه. وايضا لما تكون عندك حاجه، لما انت الشخص الفيكتيم، نقدر نقول الضحيه، عندك حاجه ولا شيء، رب العالمين سبحانه وتعالى باذن الله يفرج لك همك ويقضي لك حاجتك. اما البشر عن طريق الشبكه الالكترونيه ذره منهم اللي حيقدروا يساندوك، لانه نتكلم على ملايين الناس وللاسف آلاف النصبات اللي صارت على الانترنت. ونهاية الحلقة وكل حلقة أتمنى لكم دائما الأمن والأمان بإذن واحد أحد. أذكركم برضو في المسابقة تقدروا تدخلوا على الروابط اللي موجودة في وصف هذا الفيديو، اشتركوا عندي على انستغرام، اشتركوا عندي على سناب شات. المحتوى هذا اللي بيكون مخصص في إعطاء الجوالات كهدايا حول العالم، هذا المحتوى أحد الأجزاء الكبيرة الضخمة اللي بتكون في الحملة من هنا لنهاية أكتوبر بإذن واحد أحد. تدريجيا حتبدأوا تكتشفوها إن شاء الله. نهاية الحلقة وكل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.